Azul fellawen a merḥba yes-wen ɣer la chaîne Cuisine Mama. السلام عليكم، مرحبا بكم في la chaîne Cuisine Mama. اليوم جبنا لكم طبق خفيف سهل سريع التحضير، سكن وبيد لحاجة خفيفة دقيقة هيد نسوجي. هذا عندك كي ويغد morceau poulet، صدر الدجاج، درت له كامل les épices، شوية زيت وثوم. عندك كي ويغد ال poulet نيخ سكر les épices، الزيت، تيشيرت، la moutarde، ندير له تاني الخردل. وهنا راني نزيد له في petit suisse جبن طازج. هذا عندك كيكمل غاس جبن طازج petit suisse. نسنانو الملح، نزيدو له ملح وشوية تاع قارص مع شوية تاع خل. بس نكمل شطوح القارص اللي نقص شوية من الخل. مثلا القارص سنارو. من بعد نغطوه نخلوه الليلة يبات ليلة كاملة ولا جوج سوايع ولا كيما تحبون. انا نكجيغ la nuit complète، انا خليته la nuit complète يريح، وانتوما كيما تحبوا. بعد ما يريح نجيبو شوية تاع طرشي فلفل حلو، نقطعوه هكاك ونديروه مع هداك اللحم ونديرو les brochettes. كيما ثاني ما كتوالي ما كزما فلفل سكر حلاوة خدمة تاكل ال poulet ني تخدمها كينا تخدمها يوك كلو على حساب la famille نون، خدمت كان على حساب نون. لوكني اذا كي نسال عراضة، حنا هنايا عندنا عراضة على هادي درنا بزاف. بعد ما درتو كامل نجيبو سنيوة ندير فيها papier cuisson، ثاني parmi خماير الكل دابا سنيوة خماير papier cuisson اسخما شطوح نزيد ندير فيها شوية تاع زيت، ونجيبو بطاطا مقطعة دوائر تكون متبلة déjà كيما التوابل تاع الدجاج. مثلا عندك كيما بطاطا زماتك تمدورين تبلات déjà اما مكيس خماكني ويازرني les épices تستفغا كطروفتينا نديرها كامل في طروفات، نديرها ما تقطعوهاش كبيرة، قطعوها شوية متوسطة. لازم كذا normal كان تزعو نتبو شو ونتبو rapide. مثلا داك برمي استفاك كلش اداويغ البصل تلزم يارو اما من البصل نشكشوكا ثاكا تنساوش ديت نصفه. من بعد نجيبو البصل نحطوه، نقطعو بصل ونحطوه في الوسط، ونزيدو من الفوق هذاك ال poulet كامل برا كي نسفل ال poulet ني. من بعد نغطوه بال papier cuisson، من بعد papier aluminium برا نغمس papier cuisson نقول ال papier aluminium. اذا راكم خايفين يتحرق لكم زيدوا شوية تاع ما وني قاد الناس يحرق سيرو شطو حنا نبغى كذا عندك كي كملا شوية ني فلفل وكث شطح طوماطيش وكنا تتخمر اللحم الصباح كيس. انا هنايا زدت شوية تاع فلفل حار مع شوية تاع طوماطيش ثاني قطعتو دوائر باه نديرو حماس. طيبتو هكاك direct باه نديرو حماس. نتوما تقدروا ديروه باه تاكلوه معاه يجي بنين. في ال four نديروه على درجة 180 degrés، 190، درتو 190 degrés، خلوه يطيب في غرضه. ثاني نخدم ال four 190 degrés باه نجيب. هنا بعد ما طاب حمار كي تشوفوه طاب نحوه هذاك من ال papier من الفوق وديروه يقري. après ما زعمتو يبا ذايب جمثة يقري كسمسك غوموني جمثة يقري. شهيتكم في الجنة ان شاء الله، ان شاء الله هذه اللي عجباون. سي مثل تندم فلاس أرو فيديو ان شاء الله الى فيديو اخر ان شاء الله.